d'origine. هذه الكرهبه اليوم القيمة تاعها فيش l'acquéreur ما تنجم تبيع لك الفيراري لما تثبت اللي انت عندك au moins deux Ferrari dans le monde شريتهم من غير accident ات. اليوم الكرهبه هذه باش تشري فيراري جديدة لازم تتعدى مع النحت معناتها 1 million de dinars حاضرين تو فما فوق. وشكون bien sûr نتكلم، هذا نتكلم فيك في des millions، راهو مش نتكلم بمنطلق. انا الكلام هذا ما يلزموش يوصل، ما يلزموش يوصل، يلزمو يتقص ويلزمني انا je disparais de la scène باي تعله كان باش ينجموا هما يلقاو الحل، فهمتني؟ la McLaren هذه تاع حاكم دبي، هذه ناخذها اكرم ودريد بوعوينه اولاد حياة. هذوما جات وقت شراو ال crise، وقت ال crise في دبي شراوها ب 600 دولار. شوف اليوم c'est voiture اخت نتاع محمد السادس. هذه معناها اليوم حتى 1 million et demi de dollars معناها simple تلقى فيه، معناها تقول بسم الله، فهمت؟ فتحان واحد ميزة هذيك c'est معناتها كيما نقولوا من كراهب الزواوله. اللي وقعت وقت على هذوما الكل. لا، هذوما ما خليهمش يوصلوا البلد. هذوما على حالي في جويليا باش ما نوصلش للبيع، باش ما نوصلش للبيع. هذه 630، la BM 630 هذه كانت خارجه، هي كرهبه هذه معناتها كان تجيب matricule étranger، معناتها كان تجي تشوف ما تباعش في تونس. اليوم وصلنا على حاول بيع، ما قالوكش حاول بيع؟ لا، ما حبوش، لا باس يقول لك abstraction، ليش لا حياة لمن تنادي. اي ما نحكي لك هذوما موافقين مدام، هذوما كلنا حاولوا. la fameuse Maybach تاع زين بن علي، صحيح هي من زمرة 294 سيارة اللي من 50 اللي شراهم القذافي وهداهم هديه، d'accord، mais c'est voiture la valeur ajoutée نتاعها هي القيمة المضافة اللي تشري بها. اليوم وقت اللي توا للخليجيين يحبوا يفريميو في باريس في شهر اوت ويعطوا في الفوكيتس والشانزيليزي يعطوا بالمايباخ، لازم تكون sur place. ال Maybach معناتها 1 million dollars c'est normal باش تلقاها. كيما طيرت بن علي كيفاش تبعت ونعطيك كيفاش تبعت ونعطيك تكون كان شاريه وقداش من مرة وصلت هذيك.